هو لما تتأكدي إنه ما فيكي أي مشكلة. ما عندي أي معلومة في هالشيء. هو الفحص المبكر للأمراض. سرطان، السكر. أعرف إن معظم الكلام أكثر شيء يجي عن سرطان الثدي. ممكن الدايجنوز إنه يشخص المرض والسكرينينج يفحص قبل على حسب علمي، بس ما أدري إذا صحيح ولا لا. اللي يشك إن عندهم مرض. أتوقع جميع الناس يحتاجون يسوون سكرينينج وممكن سنويا. ممكن تسبب أمراض زيادة. فاضي اليوم؟ بعد الساعة 8 الشفت يخلص. حلو لكان، أنا بستناك وبعدين نطلع بقى نشوف بقية الشباب ونطلع برا، شو رأيك؟ طب كويس، مش مشكلة. حلو. طلع فين؟ لإيدك؟ مريضة المعتادي، رزان. طب إيه رأيك تاخذها؟ لا الحمد لله ما بدي شكرا. طب بكرة خذ الشفت بتاعك. لا أنا آخر مرة أنا اللي أشرفت على حالتها، أنا باخذ الشفت بكتبها الأسبوع الجاي خلص. طب أسبوعين، خذها أنت. يا عمي ما بدي أنا، ما في داعي والله قلبي تعب معه أقسم بالله، كم مرة بعد لها إن هي سليمة وما بتقتنع. أنا كمان خذها أنت المرة دي عشان خاطري. إيه المشكلة؟ عندنا مريضة ديت تيجي كل شهر تعمل لك كل أنواع التيست، كل أنواع السكريننج، وبتيجي كل شهر تقول عندها حاجة، لا لها حل. طيب أنا هتصرف. ماشي. الحمد لله. 100 كده. تمام. أكلنا منها. السلام عليكم رزان. وعليكم السلام. رزان، انت اخر مرة عملتي تحليل؟ قبل هالمرة قبل شهر، غير هالمرة قبل شهر. طيب ليه بتعملي تحاليل كثير؟ لأنه دكتور في شيء مو ظابط، ما حدا عم بيصدق إنه أنا عم حس إنه فيني مرض، في شيء عم بصير. بس يا رزان كل التحاليل بتطلع مزبوطة، انت ما فيش فيك أي حاجة غلط. كيف دكتور مزبوطة؟ عم قل لك أنا عم حس إني ماني بخير. رزان ممكن الفيديو ده يديكي فكرة أحسن عن التحاليل. بعد الانفجار الإعلامي الضخم الذي حصل في أواخر القرن العشرين، شهد العالم تحسنا في الكثير من النواحي، وكان لهذا التضخم الإعلامي نتائج ظاهرة في نشر الوعي الطبي بين الفئات العمرية المختلفة. الأثر الذي أحدثه الإعلام على الواقع الطبي سهل نشر الثقافة الطبية والوعي بالأمراض في الأوساط العامية التي لا تعرف عن الطب شيئا. من أهم آثار الوعي الصحي على المجتمع هو الفحص المبكر الذي أقبل عليه الكثير من الناس لوقاية أنفسهم. الفحص المبكر هو القيام بالفحوصات والتحاليل اللازمة قبل ظهور الأعراض لمرض معين، ويختلف بذلك عن التشخيص الذي يطبق بعد ظهور الأعراض. بالطبع وكأي شيء آخر كان لإقبال الناس على الفحص الطبي إيجابيات وسلبيات. إن للفحص المبكر إيجابيات واضحة إذا استخدم بمكانه الصحيح، منها تقليل أعداد الوفيات بسبب الأمراض المزمنة عن طريق اكتشاف المرض مبكرا والتعايش معه، تقليل المراجعين والمرضى في المستشفيات حيث تقل الأمراض الوبائية، زيادة نسبة النجاة لمرضى السرطان كسرطان القولون مثلا، الذي تزيد نسبة النجاة فيه بعد الكشف المبكر 60%، وسرطان الثدي الذي يزيد الكشف المبكر فيه احتمالية نجاح العلاج والتخلص من السرطان نهائيا، والكشف المبكر عن سرطان عنق الرحم الذي يزيد الكشف المبكر فيه العمر الافتراضي للمرضى 5 سنوات على الأقل. لكن هل هذا يعني بأن الفحص المبكر مفيد بشكل مطلق؟ الإجابة هي لا، فالفحص المبكر لا يفيد إلا فئة معينة من الناس يمتلكون القابلية للإصابة بمرض معين. هذه القابلية تتمثل بالبيئة المحيطة بالإنسان، مثلا كالناس الذين يعيشون في لندن تزداد نسبة الإصابة عندهم بهشاشة العظام بسبب عدم تعرضهم لأشعة الشمس، فيكون واجبا عليهم أن يفحصوا أنفسهم للوقاية من هذا المرض. وتاريخ الأسرة مثلا
كاحتمالية إصابة الابنة بسرطان الثدي إذا كانت الأم مصابة، أو ببعض العوامل المستجدة على جسم الإنسان كالتدخين والسمنة والتقدم في العمر. أما عامة الناس الذين لا يمتلكون هذه القابلية ولا يتعرضون لهذه العوامل فلن يكون الفحص ذو فائدة، وهنا تكمن المشكلة. وبسبب التضخم الإعلامي وتسليط الضوء على الجانب الطبي، أصبحت قائمة الأمراض الطويلة التي تتجدد باستمرار تسبب للناس قلقا مستمرا أنهم قد يقعوا ضحية لهذه الأمراض الفتاكة، مما أدى إلى لجوء الكثير من الناس إلى الفحص المبكر لبعض أمراض السرطان والأمراض المزمنة. والسؤال الذي يطرح نفسه: لما كل هذا القلق من الفحص المبكر؟ الحقيقة أن الفحص المبكر لبعض الأمراض يتطلب التعرض للمستمر للأشعة السينية وأشعة الماموغرام التي تسبب ضررا لخلايا الجسم والمادة الوراثية متسببة بالسرطان. كما أن بعض فحوص السرطان تظهر نتيجة إيجابية كاذبة لظهور ورم، مما يؤدي إلى تشخيص خاطئ الذي يكون إضاعة للمال والجهد وإضاعة للوقت، ويسبب القلق للمراجع بدون داع.